دراري ومع دوك مزيانين. شفتوا في ال miniature كاين prank. هاد الدراري اليوم prank، وهادي تقريبا اكثر من شهرين ما حطينا شي prank. المهم هادي اكثر من شهرين ما حطينا شي prank. prank اليوم الدراري راكم كما شفتوا في العنوان، غادي ندير لختي prank باللي غتخرج من القراية، هي راها لهيه ما بقى لها والو تمشي للمدرسة. المهم الدراري كاين بعدا بلا مقدمات بلا والو باش ما نطولوش في الفيديو. المهم اليوم كما شفتوا في العنوان prank لختي غيكون وقيلا احسن prank غادي في هاد القناة هادي. بال prank الاول هادي شهرين حطينا prank. المهم بغيتو prank كلشي كيقول لي دير شي prank دير شي prank، درنا prank. المهم اليوم غادي ندير لختي prank بلي غتخرج من القراية، نقول لها غادي تخرجي من القراية وشنو داكشي اللي قال الاساتذة. المهم غنطلع عليها مزيان وانتم اختاروا ال cadeau اللي نعطيوها. المهم اليوم ما خدمتش، ماشي ما خدمتش، مشيت وجيت صافي. المهم هادي 11 غادي دابا نعيط لها حيت الوالدة ما كايناش. الناس اللي عارفين راه خويا مشى للطبيب، كان تقاس بموتور مشى للطبيب، كاين اللي عارفو كاين اللي ما عارفاش. المهم تبعوا معايا ال plan، انا نعيط لها دابا. الكاميرا راني مانستالي دابا الكاميرا، هاد البلاصة ديالها ديما الكاميرا اش كتبقى مثلا واحد شوية كتطفى. المهم انا ما غنقطعش الكاميرا باش تطفى راسها الكاميرا صافي، كيبقى كيسني فيها واحد الضو، هي ما تدي فيه ما تجيب. المهم انا نعيط لها ونقول لها اجي الكاميرا راه ديما كنكون حاطاها هنايا وطافيه. المهم كنزه اجي، دخلي شتي الباب كضحكي مسير. هاي هذاك دابا نهضر ولا لا؟ هضرت غير، هضرت غير، ما كنضحكش معاك دابا. دابا شنو داكشي اللي كديري؟ شنو؟ كاين شنو دايرة راسك ما عارفاش؟ ملاك فوق الارض، انت ملاك ما كديري والو. شنو داير راسي ما عارفاش؟ ما عارفاش داكشي اللي درتيه في المدرسة. شنو درت دابا؟ صونع عليا الاستاذ، ها نمرتو ها نمرتو، صونع عليا. شنو قال لك؟ داير راسك ما عارفاش. لا والله ما عارفه. داير راسك ما عارفاش. والاستاذ صونع عليا، الاستاذ صونع عليا. هذيك نمرتو ولا ماشي نمرتو هادي؟ نمرتو. شنو قال لك؟ يلاه زعما ما عارفاش راسك شنو دايرة. انا كنت دابسيه، كنت دابس ولكن كنت عارفه حتى كنضحكش معاك والله. ما شنو قال لك؟ شنو قال لك؟ التليفون اخر مرة غتشديه هذا. علاش؟ هذا غنمشي نحطو في المحل هذا، والله الا وليتي ديتيه راه ما كنضحكش. الاستاذ خرجك من القسم، صونع عليا قال لي خرجتها لقيتها كتنقل. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. ودابا شنو خصني ندير معاك؟ ولكن انا ما كنتش كنقل، هو ماشي حصلها عندي، هو شافها قال لك انا كنت كنقل. دابا خصني نمشي معاك عند الاستاذ، ها ملي غتكوني داخله مع الوحدة غنمشي معاك عنده، غنمشي معاك عنده. راني ما كنهضرش معاك، غتعصبني. راني ما كنضحكش، ما كنضحكش. لا ما كنضحكش. استاذ ولد الحرام، استاذ ولد الحرام، هو قالوها له تيقهم. يلا المهم اول حاجة ديك القراية ما تعاوديش تمشي لها. علاش؟ ما كاينش ديك القراية، اخر مرة غتولي تدخلي لديك القراية. لا راني ما كنضحكش خويا، القراية مهمة. ما كاينش، ما كاينش، ما عمرك غتولي تمشي لديك القراية والو. لا ماشي سوقي والو، ديك القراية راه ما كايناش، ما غتعاوديش تمشي للقرايه. انا غنصوني على الوالد دابا يجي يفك معاك هادشي. والقرايه ما غتعاوديش تمشي لها، اخر مرة. اخر مرة قرايه تعاودي تمشي لها. انا غير هضرت معاك. ماشي زوغي. اخر مرة قرايه تعاودي تمشي لها. انا المهم غير قلت لك قرايه ما غتعاوديش تمشي لها. واش انا كل نهار يبقى يصوني عليا استاذ في شكل؟ واش انا كل نهار يبقى يصوني عليا استاذ؟ راه ما يمكنش، راه الحماق هذا، راه ما كتدخلش للعقل. قسم بالله الا بسال التليفون هذا اخر مرة، انا اللي ضيعت راسي وشريت الكلاب. اخر مرة. المهم التليفون هذا اخر مرة، التليفون غنفورماطيه نديه نحطو في المحل، نعطيه غير cadeau شي واحد ما عندوش، غير شي واحد ما عندوش نعطيوه له cadeau. قرايه اخر مرة تعاودي تدخلي لها صافي. وهاد المكانة حتى هي حيدي، هاد المكانة اللي عطيناها لك غالية اريها حتى هي. ديك الشكاره غتديها اختك الاخرى هي والادوات اللي فيها، حتى هادي نمشيو نعطيوها cadeau شي واحد ما عندوش كارطونتها مازال، ولا نديها انا نبقى نديها انا مضيع راسي في 500 درهم وعطيها لك. قرايه اخر مرة، اخر مرة ديك المدرسة تعاودي تمشي لها، فهمتي؟ اخر مرة قرايه، اخر مرة تعاودي تمشي لها. بكي ملي كنتي كتنقلي ما كنتيش كتبكي، بكيت حتى لدابا. المهم ما عندي ما ندير لك، راهي اخر مرة غتعاودي تمشي. انا داير راسي رسالة، عاطيك غادي جالس كنشوف نشري لك PC باش تبقاي تقراي به، كتقولي لي باغاش تقراي. انا ما عندي ما ندير لك، بغيتي تبكي بكي. وانا جالس كنشوف منين نجي نشري لك شي iPhone، سمعتك كتقولي بغيت iPhone بغيت iPhone، جالس كنقلب منين نشري لك iPhone. تمشي تبقاي تنقلي لي في المدرسة. يعني ما ندير لك، انا غنمشي معاك عند الاستاذ، غنمشي للادارة غنقول لها حبسوها من القراية، غتخرجوا لها السمية من اللائحة ما تعاودش تمشي، ولا ما غنمشيوش عندهم ديك الشكارات ديال اختك. اخر مرة ديك المدرسة تعاودي تمشي لها، فهمتيني؟ اخر مرة انا هضرت معاك. غنصوني على الوالد دابا يجي هي والوالدة، واخا راهم في الطبيب وما خليتيهمش في خاطرهم. غنصوني عليه انايا. غنصوني عليه بعدا يجي. موتي كيجاوبش، خدام دابا، هو خدام على راسو، حنا نبقاو نصونيو عليه حيت انت ما بغيتيش تقراي، انت ما بغيتيش تقراي. دابا فكري انت شنو غديري ولا هذا. المهم الزنقة اخر مرة تعاودي تخرجي لها، تبقاي تعاوني الوالدة في الدار، ها هو جاي رمضان تبقاي تعاونيها، حتى هي ما كاينش لا يعاونها مسكينه. المدرسة اخر مرة، وفكري شنو غتمشي ديري، فكري شنو غادي ديري، فكري شنو غديري. اجي غير ضحك غير ضحك غير ضحك غير ضحك غير ضحك. والله الا غير ضحك غير ضحك. الله ياخذ فيك الحق، المهم الدراري هذا هو ال prank هذا النهار. المهم خرجناها منا غير شوية، دابا انا كنشوف فيها وكتجيني الضحكة وما قدرتش نضحك، بغيت نخلي داك الشيء متقون. والله ما متفقين الدراري على شي حاجة، هي ما عارفاش، هي جالسة كتلبس حوايجها باش تمشي للمدرسة. ولكن انا صحابني بصح انا تيقتو شوية، كنت غنتيقو. المهم درنا prank في الوالد كانت قتله، درنا prank في قمتي، عندنا ما نديرو، كل واحد جاي نوبتو. والدراري راني حاضي مع راسي، راه باغيين يديروا لي الدراري prank وراني حاضي كل نهار كنحضي مع راسي، شدت الباب على يديها. المهم الدراري ال prank راه هما باغيين يديروا لي prank، والله لا داروا لي شي prank. المهم راني حاضي مع راسي، بغاو يقرعوا لي الدراري، كنكون ناعس كنجيو بغاو يقرعوا لي. المهم والله لا قرعوا لي، ولكن غيجي prank ليه خطر، غندير له prank ما يمكنش، prank ندير له ما يمكنش. المهم الدراري كيعجبكم برانكات، باش دير like subscribe وتشارك في الفيديو هذا. Peace.